أكبر. أشهد أن محمدا رسول الله. على الصلاة. حي الله أكبر. لا إله إلا الله. ഇമാം സുഫ് അടിസ്ഥാനമാക്കിക്കൊണ്ടായിരിക്കണം ബഹുമാനമുള്ള മുഅ്മിനീങ്ങളെ നിസ്കാരത്തിന് വേണ്ടി തയ്യാർ ചെയ്യേണ്ടത്. മാത്രവുമല്ല സ്റ്റേജിൽ മഹാന്മാരായ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذي يكذب بالدين فذلك الذين هم عن صلاتهم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله أكبر. الله أكبر. أكبر. الله لمن حمده. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.